من قادر على إيقاف هذا الطوفان الفرنسي؟ أهو لاعب صغير عمره 19 سنة، لاعب إسباني من أصول مغربية، اليوم رقصهم للاعيبة فرنسا. هذم نجوم العالم، مبابي، ديمبيلي، اوليسي، هذم نجوم العالم ما يريناهمش اليوم، محاهم. طفل صغير عمره 19 سنة من أصول مغربية، كلاهم، رقصهم، لعب بيهم، ما شاء الله ما شاء الله. لا يامال، انا نقول لك اذا فازت اسبانيا بكاس العالم، انا ال Ballon d'Or نجي للمنزل ونعطيه له، ما تقول لي حتى شيء. باذن الله ال Ballon d'Or محسومة عند لامين يامال. شكون كيتفرج دابا في الماتش ديال السبليون وفرنسا؟ اقسم بالله الى السبليون تكرفصت لي على فرنسا ودغدغاتها، اولا ما خلاتهاش في شي. ما شاء الله السبليون هذا الماتش ابدعت ابدعت ما شاء الله. رسمية لفرنسا او تودع البطوله، فوز اسبانيا 2-0. فرنسا طارت، فرنسا اليوم تشد طياره. يامين يامال دار ليهم ضريبة حفيظ، ولد بلادنا راه مازال حنا لاعبين، حنا مازال الريحة ديالنا دايرة في كاس العالم، ريحتنا راها دايرة تما. اش بان لكم اسبانيا؟ دخلنا عليكم بالله دابا هذيك فرقه، هذيك فرنسا فرقه. اخوان، واش هذه هي فرنسا اللي شدتنا عفطت علينا في ال terrain ديالنا لتا داخل؟ ما فهمتش. ها هي فرنسا دابا، هي دابا واقفة وسط الميدان ديالها ما دار والو. انا كنشوف هاد فرنسا هادي اللي لعبت معانا حنايا وقزمتنا كيفاش لعبه دابا، عاد كنزيد كيطلع لي الدم، اقسم بالله الا عاد كنزيد يطلع لي الدم. ما فهمتش علاش لعبنا هكاك عباد الله، ما فهمتش ليه طلعطا. دابا اللي ما كيفهمش في الكره ولا اللي كيفهم في الكره غيشرح. يا l'Espagne، اقسم بالله الا قراتها كره، قراتها كره، قرات ليا فرنسا كره، داروا والو. غيبقاو ينقزوا، غيبقاو ينقزوا، غيبقاو ينقزوا، غيديروا فينا السكر. اقسم لكم بالله الا داروا فينا السكر، ماشي غيديروا فينا السكر. علاش حنا دوك القراءات وداك الشيء ديال والو. شوف، كنتي كتهضر اي ماتش كتبغي تهضر كتقول لا غتبدا تشوش، كنتي كتبغي تقول شي حاجة كتقول لا خاصهم تيساليو، ها هما ساليو ونهضروا نخرجوا داكشي اللي في قلبنا. انا راه نظرية المؤامرة راه ما عنديش، انا راه كنقول مبروك والف مبروك لاسبانيا، 2-0 يا جدكم، ضربتوا لي فرنسا ب2-0. انا راضي عليكم دنيا واخره، واخا لامين ما بغاش المنتخب يلعب معاهم ما حاملناش، ولكن هانيه، الدم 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 كيحن. مبروك والف مبروك. وفرنسا رجعي لفرنسا، لا نريد منك شيئا. ضرباتك الصبليون ب2-0 يا جدكم. تركت ايت هكا وتركت ايت لابا والعالم الاخر. سيروا واسيو ماماكم مسكينه، راها خسرات، راها معصبة ومقلقه وراها كتبكي. ماماكم فرنسا وراها خسرات 2-0. حنا شرفه، قسما بالله شرفه. انا باقي معصب من داك الماتش اللي لعبنا مع فرنسا، الماتش كان فيه شي تخوفي. الاخوان، ما عرفتش واش غير انا ولا نتوما واقع لكم هذا ال plan هذا، ما عرفتش واش هذا منتخب غنقدموا هذا الاداء قدامه، واش هذا منتخب غيغلبنا بداك الطريقة، واش هذا منتخب غنخسروا قدامه ديك الطريقة ونقدموا ديك الاداء اللي ما اداء ما حتى حاجة. جاو خرجوا السم ديالهم فينا، ها هما داكشي اللي داروه لينا حنا دارتو ليهم l'Espagne. الصراحة اسبانيا دارت ليهم نفس ال plan، ها واقفين ها هما هذاك بعبع والو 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 والو، ما غيديروا والو. حسن اخوان، ولا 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 على ماتش، واو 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 واو. اذا تمت حسمت رسميا اسبانيا طرفا في النهائي. وعلى ماتش بعدا، وما شفتش فرنسا وما شفتش كيليان مبابي في الماتش كامل وما شفتش عثمان ديمبélé، وخلعتونا حنا ملي لعبنا نلعبوا ضدهم، قلتوا لنا راه ما يمكنش الترسانه الهجومية F 35 الاخرى ديال العالم عندهم هو في الهجوم ديال فرنسا، ما شفت منهم حتى حاجة في اسبانيا. اسبانيا قوية. خلاصة القول، باش قتلتي باش تموت يا ملك الموت، راه قلتها وعاود نقولها. الاسبان الاخوان هادشي راه لقاتهم مسارحين، شي كل لقاتهم مدقدقين ودقدقناهم وعذبناهم. والله لا الاسبان كانت تعطيهم دابا شي 6، كانت تعطيهم شي 6 ولا 5، لقاتهم مسارحين معنا حنا ما داروا والو، ما داروش شي جهد اللي كبير. هادشي اللي كاين الاخوان. وخلاصة القول الاخوان، الماتش ديال المغرب وفرنسا كيبين لي بانه خاصنا مدرب يكون ديال بصح. يعني ديشامب والله عيب، والله عيب. انت مدرب منتخب فرنسي، انت تيجي شنو هالسوالف؟ هاي سوالف من المنتخبات العربية، سوالف من المدربين المنتخبات العربية. ديشامب يقول كله بسبب التحكيم احنا خسرنا، الحكم ما كان بمستوى انه يقود مباراة نصف نهائي كاس العالم. تبطل يا معود، تبطل. بعد ابد ما نصدق اي واحد يحكي على التحكيم. انت بيك خير. فرنسا طارت يا ابويا. اديك الفرنسي، اديك الفرنسي روح. وبعدين بيقول لك النهارده عيدهم القومي، يعني انت متخيل النكد اللي هم اتنكدوه ولا مش متخيل؟ طبعا انا قاعد طول الماتش allez les bleus، يعني مش لحاجه، خايف يكون عليا قضية هناك. انا عايز اشجعهم يعني لا تلطف حاجة. من اول البطولة واحنا فاهم فرنسا في النهائي، يا فرنسا هي بطل كاس العالم. اشباح كل ماتش ينزلوا يفرتكوا الدنيا، ما تفهمش النهارده ايه اللي جرالهم والله العظيم.